ذكر المصنف وفقه الله المعقد العاشر من معاقد تعظيم العلم، وهو ملازمة آداب العلم، فإن للعلم آدابا في النفس والدرس والشيخ والصاحب ومجلس العلم ينبغي أن يتحراها طالب العلم وأن يعتني بها اعتناء عظيما لشدة أثر الأدب في الحفظ، كما ذكره في الآثار التي ساقها، حتى قال: وإنما حرم كثير من طلبة العصر العلم بتضييع الأدب. فمن أسباب ضعف العلم في المتأخرين عدم عنايتهم بأدبه وتضييع ذلك الأدب في نفوسهم، فلما ضيعوا آداب العلم لم تعد نفوسهم صالحة لحمل العلم، فلم يجعل الله سبحانه وتعالى العلم فيهم. لكن إذا تأدبت النفس بأدب العلم حصل لها من بركة الأدب الشيء الكثير، وهذا الباب غفل عنه الناس وصاروا لا يعنون به، وغاية ما ينظر الإنسان في شيخه وفي مجلسه وفي نفسه هو أن يحصل المعلومات، أما أن يتأدب بآداب وأن يعرف طالب العلم له أدب في مجلسه، له أدب في وقته، بل الشيخ نفسه هو بعد أيضا عليه آداب، لما ضيعت أيضا أضرت بالعلم. فمثلا من أعظم ما ندرسه من الأدب في الإسلام الوفاء بالوعد، ومواعيد الدروس من الوعد الذي يتعلق به الوفاء، فيأتي الإنسان عنده درس بعد العشاء، وبعد العشاء الأصل في عرف الناس أنه بعد راتبته، فإذا فرغوا من الراتبة بدأ الدرس، فتجد بعض الناس من الطلبة أو من المدرسين يأتي بعد بدء الدرس بنصف ساعة أو ساعة إلا ربع ويبدأ بالدرس. إن كان معلما فقد أخل بأدبه، وإن كان متعلما فقد أخل بأدبه، واللائق بمن عرض له ذلك أن يبين عذره فيه، ليعرف الناس أن للعلم أدبا ينبغي أن يلتزموا به حتى ينتفعوا. فلما غاب هذا الأصل وهو الأدب في نفوس الناس ضعف العلم، تجد طالب العلم يحضر المجلس وهو لا يبالي بالعلم، لا يبالي بأدبه. أنا أذكر مرة في مجلس الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، أحدهم يكاد أن يكون قد اضطجع على الأرض، متكئ وماد رجليه حتى يكاد أن ينسدح، فزجرته أنا عن هذا وقلت له: اعتدل في مجلسك. فقال لي: الشيخ ما قال لي. قلت: الشيخ ما يشوفك، لكن هذا مو بأدب أنك تجي في مجلس عالم وتجلس بهذه الصفة. لو كان هذا العالم عندك في البيت تجلس بهذه الصفة، كيف إذا كان في مسجد؟ كيف إذا كان هذا يتكلم يذكر الآيات والأحاديث؟ أين تعظيم القرآن والسنة في نفس الإنسان؟ وبعد ذلك هذا بيصير عالم؟ والله لا يصير عالم. الله لا يرضى أن يكون هذا عالم. مثل أحدنا إذا جاء واحد يزوج بنته، يطلب بنته وهو ما يصلي ولا يبر والديه، بزوجه ولا لا؟ مو مزوجه. كذلك الله عز وجل ما يجعل العلم عند قليل الأدب، ما يجعله أبدا. ولذلك من أسباب ضعف العلم في نفوس الناس عدم العناية بالأدب، فطالب العلم ينبغي له أن يعتني بالأدب. والأمر كما قال ابن القيم رحمه الله: أدب المرء عنوان سعادته وفلاحه، وقلة أدبه عنوان شقاوته وبواره.